ماذا بينا نلعبوا معناها مع جمعيات باهيه. انا ما نكذبش عليك، عندي souvenir باهي في 2018 كي مشينا الامارات دبي مع جمهور ريفر بليت، façon ماذا بينا هكا. فما جمعية توا تبارك الله عليها طالعه في forme، هي الريال مع مبابي، ماذا بيا تصلح لنا هكا، apparemment مسحورين زاد هما. والجمعية الرابعة مرحبا بهم، الكلهم باهيين معناها. لا لا، معناها هي الثالثة اللي معنا، الرابعة في ال poule، معناها اللي تجي مرحبا بها en tout cas. سيتي، الريال وبايرن. ان شاء الله مع الريال، مع الريال، مع ريال مدريد. ولا الريال، جوارديولا جوارديولا. نحن ترجي، ترجي ديما في ال top خويا. هما جمعيات كبار، مازال ترجي كبيره. بسم الله، زاد خويا في l'Afrique وفي l'Europe وفي الكل. ريال مدريد، تو نلعبوا ريال مدريد ومن بعد يعمل ربي. ريال مدريد ان شاء الله يا ربي. انا نحب الريال والترجي، الترجي والريال. اي ما هو ما تواتيكش في العمر، تواتيك مرة انك تلعب match officiel مع ريال مدريد، donc ان شاء الله. حتى ولادي صغار ماذا بيهم مبابي وفينيسيوس. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ريال مدريد. ماذا بينا premier niveau تجينا équipe كبيرة نزينوا بها، ريال، مانشستر سيتي، حكاية هكاك. Les niveaux الاخرين ماذا بينا حاجة هكا تاعنا، خاطر deuxième niveau فما الاهلي، نجم ناخذوا من ال pot الثاني، ناخذوا الاهلي، والاخرين اللي يجي مبروك، كلهم نجموا نتفارعوا معاهم. معناتها équipe كبيرة باش نزينوا بها، ومن بعد الاخرين باش نجموا نترشحوا. ثلاثة جمعيات، سيتي ان شاء الله، équipe من السعودية، نعمل revanche للهلال، فلامينغو.